Think I'm a hero. يعني صباح الخير. راح وصلت مع 5:30 ديال الصباح. صافي هكا فطرنا شي شوية ونعست دابا فقت غسلت وجهي وصافي. دابا غادي ندير معكم داكشي اللي غندير دابا، حيت غنمشيو انا وياكم نمشيو للبحر. البنات ما قلتش لكم انا فين جيت. انا جيت لمارتيل، وهاد الدار كريناها ما علينا. صافي قلت لكم، وهي راه حدا البحر، يعني غير غنخرج غادي نلقى البحر. هذا السويق ديالي فيه داكشي اللي خاصني، درت فيه فوطه، سيروم ديال الشعر لحقاش غادي نعوم، هاد بديل الزيت حتى هوايا، وديت مشيطه ضروري، ما تنساوش المشيطه ديالكم شكون غادي للبحر حيت شعركم كيطلع للسما. ديت هاد الماسك هذا، جبت الميك اب ديالي كيما كتشوفوا راني درتو غير في هاد اللعبة هادي اللي كان فيها دوك ال bouclages ديال الشعر، ودابا غادي نجبدهم باش ندير معاكم الميك اب وداكشي. صافي ساليت دابايا، درت ليا مامي هادي، لبست هاد الكسيوه هادي ولبست هاد المايو، ودرت eyeliner و mascara. شوفوا انا كيعجبني ايلاينر، كيعجبني نديرو. فدابا غادي نحيد هادي، ما علينا كي جيت. واش غادي نطلق الشعير ولا لا؟ عارفاكم غتقول لي ايا ما تصبغيش شعرك، ايا ما تصبغيش شعرك، ولكن راه نقدر نصبغو ونعاود نرجعو في الكحل عادي، فهمتوا؟ ولكن غير هي naturel، شعري زوين هكا. المهم بغيت ندير شي زويهكات هكا صغيورين، ولكن ما جبتهمش. قلت لكم ما كنديرش بالي في الزواهك وداكشي، حيت ما كنسافر ما كنخرج، داكشي علاش. دابا عاد غادي نولي نشريهم، عاد غادي نولي نخرج معاكم وداكشي. صافي دابا غادي نمشيو حيت تعطلت، وغندي معايا السويق ديالي اللي هو هذا. دابا غادي نمشيو للبحر، غادي نخلطوا عليهم همايا حيت هما مشاو قبل منا، بقينا غير انا وماما. ما كنديرش انا الروايح في البحر ولا شي حاجة، حقاش اصلا ملي كتعومي كتلصق فيك الملحة وداكشي كيبقى يتعلق، فكدوشي عاد كديري الريحة ديالك وداكشي ديالك زوين. ولكن فاش تكوني غادا للبحر صافي، يعني فاش تكوني غادا للبحر خاصك sunscreen وصافي في الوجه، وديري ميك اب لا بغيتي وصافي. وفي ال sunscreen كندوي انا على le corps داكشي. ما عرفتش لا والله البنات كلهم دايرين شعري طبيعي حسن، عيني زوينين نغطيهم. ديري شوف. تعبوز، وهذا راه تعبوز يلعب، وهذا راه تعبوز يلعب. قول له مرة شوفوا كيلعب. يا أول يا أول. رجعت من البحر، دوشت شعري دابا فازك، درت ليه هادي ما عرفتش علاش درتها هادي، كديرها فاش كيكون شعري مصايب، ولكن ما لقيتش شنو ندير في شعري درتها. المهم حطيتكم هنا حيت ما لقيتش فين نحطكم، جبت حطيتكم هنا. غادي نوريكم شنو غنلبس. غادي نلبس هاد ال top هذا في الكحل، وغادي نلبس معاه صايه هادي كتجي بحال هكا، المهم نتوما عارفينها. وغنلبس معاها ال top هذا، حيت المراية هذه هي اللي غادي نشوف فيها باش نصايب ال make up. داكشي écran ما كنديرش بزاف نهائيا، ما عرفتش علاش، فخصني نبقى ندير، ما نديرش بزاف كيجي داكشي معلق، خاصني نبقى نكثر شي شوية منه، فهمتوا علينا. البيض شوف اللي قاعد. ساليت البنات، لبست هاد ال top هذا اللي قلت لكم، ولبست هاد الصايه كيفاش جات. صافي لبست غير هكا. الميك اب راني مسحته حيت جا كثير ليا، حتى كنبغي نخرج انا عاد كيجيوني نبغي نجرب تجارب ونشوف هادي واش تصدق ما صدقات ليا ديالي، يا ما عرفتش صراحة واش. صافي دابا غادي نبان لكم مزيان، غنصور لكم هنايا. شوف غادي نحط شي في الكاميرا في شي بلاصة باش نصور لكم ونوريكم كيفاش جيت. ويلي البنات نسيت صاكي. Hey guys، دابا جيت للدار وغادي جبت cleansing water باش نمسح الميك اب اللي درت في الصباح. غادي نمسحو، غادي نتكا ليا وصافي، وغادي نخدم، غادي ندير مونتاج وداكشي فعلى الفيديو. فدابا غادي جبت هذا وجبت القطن، ها هوايا. دابا ما عنديش فين نحط الكاميرا، داكشي علاش كنوريكم بحال هكا. هذه القضية حقيقية. الناموس ذكي واحد الذكاء خطير. ملي كتهز شي فوطه وكتبدا تبغي تضرب وكتهجهج عليه وكتضرب بالجهد، عرفتي فين كيمشي هو؟ كيهبط لك القناة تحت شي كاشه، تحت شي صنداله. وانا راه كندير هاك وراه عايق بي وكندير ليه، حيت هو تيقل عليك غيبقى من هيه راه شوف. Hey guys، I hope you're doing good. كنتمنى تكونوا بخير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. نتوما كتقولي لي صوري معنا كلشي وهذا، ان شاء الله غنصور معكم، غنحاول نصور معكم كلشي. انا دابا راه غير لبست، ما صورتش معكم كنلبس ودرت ميك اب. غنوريكم مني نهبط لتحت، نوريكم الكسيوه اللي لبست وصافي. دابا غادي ناكل les crêpes ولا غادي نهزهم وغنديهم معايا للبحر، حيت غنجلسوا في البحر، حيت اختي وخويا كاينين تمايا في البحر وغادي نلحقوا عليهم، فهمتوا؟ دابا غنوريكم اللبسه اللي لبست، وخاصني ناخذ شي حاجة هكا من الحانوت كلشي. واش ندير هنا زويكات ولا لا؟ يعني دابا غادي نمشيو، يلاه معايا. دابا خديت les crêpes، غادي ناكلهم باش هكا نهبط للبحر. كنبغي ندير ديك اللعبة ديال هكا، زعما راني فوق كدا، راه كنتخيل فيه غيتبدل وغيولي داير بحال هكا، زعما راه فهمت. المهم تخيلوني في داير بحال هكا، ما علينا. لا عرفتي شنو؟ خويا طالع عليه الدم، ملقاش صندالتو، كلشي باغي يخرج، كلشي باغي يخرج وهو ملقاش صندالتو. المهم دابا غادي نخرجوا، غادي نوريكم هاد ال sac هذا ومع هاد الزواهك وهاد ال collier، صافي غير هادشي اصلا حامض. الحياة قلت لكم، الحياة الحياة مشكل. قولوا لي كي جيت في les commentaires، قولوا لي واش عجبتكم. بطبيعة الحال غادي يعجبكم، علاش ما غاديش نعجبكم؟ غتلقاوني ما صابغاش ضفاري وداكشي. انا اصلا باغي نرجع للدار، بغيت نرجع للدار بحالي، حيت عييت وبغيت نمشي بحالي وما كنقدرش على السفر وهادشي هذا، فما كنقدرش على هادشي. وقيلا اول مرة غادي تشوف في حياتكم شي وحده بحال هكا ما كتقدرش على السفر، ما كتقدرش على الناس، ما هذا جيت نقدر في هذا. انا اول مرة غادي تشوفوها معايا انا، كنتمنى تكونوا كتسمعوني حيت الصداع vraiment كاين الصداع. صافي حنا خرجنا البنات، قلت لكم كيعجبني الليل، انا كنحماق على الليل، كيعجبني نخرج في الليل وداكشي. ما علينا، واخا باغا نفرع لكم راسكم بهاد ال sac حيت جبتو معايا، غنفرع لكم راسكم كنقول لكم شوفوا ال sac، شوفوا ال sac كيعجبني كنبدل. دابا انا كيعجبوني الصيكان، ولكن راه غير حيت ما كنخرجش داكشي علاش ما كنديرش فيهم عقلي وما كان فهمتوا. المهم حنا وصلنا، دابا غادي كاين كليمه، عرفتو عامر ما كاينش فين تجلس فيه، خاصنا نشدو الصف باش نجلسو فيه. صداع بزاف، ما عرفتش واش غادي تسمعوني مزيان. نشوفوا شنو غادي ناخذ وداكشي، كثروا معايا قولوا لي شنو ناخذ حيت انا ما عرفتش. فيا دابا مع كيكون فيا العطش بغيت نشرب، عاد غتبان ليا الماكلة، انا ما شربتش ما تبانش ليا الماكلة، فغادي نختار شي حاجة هكا ديال الماكلة تكون خفيفة وفي نفس الوقت ما تكونش ثقيلة. المطبخ. دابا صافي حنا غادي نمشيو، يمكن غنمشيو للدار، ما عرفتش فين نمشيو. صافي حنا شادين الطريق. You tell me you love it too. Love, I get even on you. Adore me, so what? You just use me, abuse me. I guess I let my own self down, thinking that you come around. I got better things to do. You won't catch me feeling blue, not over you. Oh, you turn your back and let me fall. I rise above it all. Stay the strongest soul. شنو سميت هذا؟ دراس المنديل. Hey girlies، جيت دابا للدار. صافي عييت بزاف، تخيلوا معايا صافي جمعت حوايجي كاملين، داكشي les produits كنت حاطه تما تا هما حيدتهم من تمايا. شنو هذا؟ كيسحب لي المايو ديالي؟ لا صافي، غدا دابا غادي نمشي، غادي نمسح الميك اب ديالي وغادي نعس. ماشي غادي نعس، غادي نتكا تيجيني نعس. من يجيني نعس صافي غادي نعس. صافي دابا ما بقيتش حملانه نخرج لا حتى شي حاجه، ما غنمشي لحتى شي بلاصة مازال. صافي واخا هما يبغيو يمشيو نبقى انا في الدار، ماشي لحتى شي بلاصة مازال. صافي واخا هما يبغيو يمشيو نبقى انا في الدار. وانتم دابا كدوزوا معايا حياة ديال شخص ما عندوش مع الخروج. شخص دابا غادي نمسح الميك اب اللي درت وصافي باش نمشي نتكا ونعس. شو البنات، انا عندي les cernes مع شنو ويلي، عندي les cernes بزاف، ها كنمسحو كيبان. فكرت قلت ندير ماسك لوجهي حيت شحال ما درت لي ماسك ملي جيت. غادي ندير ليه هذا حيت دابا انا ما فيا ما ينوض، فهمتوا؟ غادي ندير هذا الماسك هذا باش مني نوض عاد ندير gel nettoyant نغسل بيه. واش فراسكم باللي هادشي اللي صورت لكم كامل، اللي صورت لكم من الاول حتى الاخر، من نهار سافرت حتى لدابا، تخيلوا معايا انه انا ما فياش، ما فيا ما يسافر، ما فيا ما حيت. اوه فراشة وسط الورود عينا. شنو الفراشة شنو الورود؟ هي هي واحدة من النجوم تعيب فيها مشو ديري المومو تو. يا صحابي. هادشي دابا شوفوا، عرفتوا البنات؟ باش دابا ايه يفتحوا. تخيلوا، شوفوا دابا مزيان فيها وشوفوا لمن كتشبه. فوتوكوبي ديال الشفاره د ميريكان، الشفاره د ميريكان. هذا غاديش حنا لتطوان، ما غاديش لتطوان. محمد. الله يهديك، الله يهديك اصاحبي، الله يهديك، الله يهديك. انا ما قلت والو، الله يرضى عليك، انا قلت لك شنو كاين وعصبني. واه. تهزيت مي تكون بارا هي مكتوبة خاص بالتاكسي. دابا حنايا وصلنا للدار وداكشي، حيت يشكلينا دار وحده اخرى اللي هي هذه، ودابا غادي نهبط نتسخر وغادي نديكم معايا. Girlies، كما كتشوفوا وصلنا للدار الثانية دابايا، حيت كنا كاين دار حدا البحر، دابا جينا لهادي. ما غاديش نهضر دابا بزاف حيت الصداع بزاف وكلشي كاين. انا دخلت دوشت، دخلنا دوشنا كاملين، دخلت دوشت، وصلنا دوشت كلشي وهداك، درت هادي فوق راسي حيت شعري فازك وهي اللي كنرتاح فيها، داكشي علاش درتها. فالصراحه انا كنت باغا نرجع للدار ولكن هما زادوا وجينا لدار واحدة اخرى وصافي. دابا جالسين، ما كاين لا ويفي لا والو، كنشدو connexion كنقطعوها وعاوتاني كنديروها، والعذاب عذاب شديد. بغيت نرجع في حالتي للدار، انايا بغيت نرجع، صافي بغيت نرجع، طفى حالي كيل، بغيت نرجع في حالي. Hey guys، ودابا لبست حويجات كما كتشوفوا، ما لبستش معاكم حيت ما كنلقاش البلاصة فين ندير معاكم وداكشي. غنضرب تصويرات في هاد الشميشه حيت حبيت غنحط لكم التصويرات انا اللي صورت وصافي. دابا غادي نخرجوا، واخا انا قلت لكم ما عنديش معاه الخروج، ما عنديش معاه، غنبقى شنو هي انني نبقى غاده كندور وكنتسارى، هذا حاجة عندي كندور وكنتسارى، شنو هي هادي؟ ولكن حيت انا معاهم ما يمكنش نبقى في الدار عاوتاني، صافي قلت نمشي وصافي. يعني يمكن غنمشي ناكل شي حاجة حيت باقي فيا الجوع، باقي ما كليت ما حتى شي حاجه. وشميشه بدات كتمشي، انا كندير لكم فيديو وهي بدات كتمشي. ما علينا، دابا غادي نقطع الفيديو حتى نوصل لتحت، دابا غادي يديكم معايا. You tell me you're not ready to love again, even on you. Adore me, so what? You just use me. صافي دابا خرجنا من الدار، حنايا كنبقاو نخليو باب محلول في الدار حيت كيكون الصهد وداكشي كيخليوه محلول. صافي هذه الاقامة فين كرينا وداكشي. صافي دابا غادي نطلع في l'ascenseur. صافي دابا كنت باقي، دابا تخيلوا معايا باقي واقف، باقي ما حركتوش، تخيلوا يحرك بيا شي واحد. ما علينا، باش نهضر معاكم حيت الاضاءة هنا، تخيل بغيت هاد الاضاءة تكون عندي في الدار، بغيت هاد الاضاءة تبقى معايا طول حياتي فين ما مشيت. وهنا المراية كي جيتكم البنات، سمحوا لي غادي تشوفوني بنفس اللباسي، ولكن راه ما جبتش معايا الحوايج، ما جبتش معايا كساوي داكشي، فهمتوا. فما كنتش عواله اصلا نخرج، واصلا داك كدوري وداكشي علاش ما المهم. نقول لكم شي حاجه، شوفوا شنو لقينا. غنديرو انا وايه challenge. لقينا هادي لا البنات، الا جيتو خذوها. ها هي. البنات غتسلخوني، عقلي فاش كيفكر هاد الايام، كنفكر نصبغ شعري في ال marron، غنشوف واش غادي نلقى ال marron اللي باغا انا. فراسكم غنصبغو بوحديتي في الدار وغادي نزعم، ومشكلة حيت حجباني كحلين بحال شعري، حتى الحجبان خاصني نصبغهم. المهم نتوما قولوا لي في les commentaires الا كانت عندكم شي حاجة تقولوها ليا. انا دابا غنختار لون ونوريكم. هذا البنات، هذا اللون هذا هو اللي بغيت، ها هو كيفاش داير. ما عرفتش حيت تخيلوا معايا اول مرة غادي ما عرفتش زعما الرقم حيت كيكونوا ارقام هما، المهم ما عرفتش. المهم ها هو في القهوي هو اللي بغيت ندير، تخيلوا معايا هو اللي باغا ندير. She's like تخيلوا ندير هذا، نجيب بحال دوك بلاد التسعينات. المهم نتوما قولوا لي شنو ندير، اين لون. انا غندير القهوي، بغيت ندير القهوي غامق. البنات جيت عرفتو عييت بزاف بزاف. دابا حطيتكم هنايا، غادي نغسل وجهي. كنغسل بهذا ديال ريشطام، غادي نغسل وجهي صافي باش نمشي نتكا ليا ونمشط شعري ونحس. ما مشطوش كاع، عرفتو راه عييت، رجليا كينبلو. قلت لكم انا ما عنديش كاع مع الخروج وداكشي دابا. وقال لك غدا باغيين يمشيو للبحر، غدا بغاو يمشيو للبحر يقيلوا فيه من الصباح، يجيو حتى ل5 ديال الليل، 5 ديال العشية ولا على الليل 5 ديال العشيه. انا عيانه ما فياش، عرفتو سخفت، رجلي هكا كيديروا، بغيت غير نتلاح تماره. داكشي علاش ما كيعجبنيش. البنات خرجت للبالكون وانا نلقى شي حد مفرش هنايا. دابا انا خرجت للبالكون غادي نوريكم علاش كنطل، عاد نكملوا الهضره. شفتوا البنات انا جالسة كنصور لكم وشاداني الترعيده، حيت ما كنحملش هكا نصور في البالكون ولا شي حاجة، كنتخلع فهمتوا. انا عندي فوبيا ما طيحتش شي حاجة. شكون بحال الناس ما كتقدرش على العلو بزاف. دابا جيت نصور لكم كنترعد من التحت، كنترعد حيت ما كنقدرش هكا وصداع بزاف. ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. صافي دابا غسلت وجهي ارتاحيت، عرفتوا فاش كنغسل وجهي كنرتاح بزاف. صافي دابا بغيت غير وقتاش نرجع للدار، عرفتوا كثرت عليكم، بغيت نرجع للدار صافي حيت بغيت نمشي فحالي. المهم صافي هادشي اللي كاين. وقال لك غدا قلت لكم غادي يمشيو للبحر من الصباح حتى العشية، فحتى انا غادي نمشي، يمكن غادي نعوم هاد المرة، غادي نعوم، غنلبس المايو ديالي وغادي نعوم حيت صافي اخر نهار. فغادي نعوم، غادي نعوم ونصور لكم كلشي وداكشي. واخا فيه التكرفيس البحر ولكن ماشي مشكل. دابا شريت واحد الكنافه، كم زوينة ولا لا، حيت شريتها وبغيت ندوقها معاكم. صراحة عادية ما زويناش والو. ما مسالياش، انا جاية. Hey guys، لقيتوني دابا خرجت من الدوش، غادي نحل لكم عاوتاني في الشميشه. لقيتوني دابا لبست حوايجي، غادي نهبط ناكل شاورما. ايوا بقى ليا شعري فازك وما غندي ما ندير ليه، غادي نخليه فازك كنخرج به بحال هكا. وريتها لماما قالت لي انت دايرة بحال الشكامبه، ديري مبوطي ما خلقوني. Hey guys, I hope you're doing good. هذا اخر نهار لينا في السفر، فدابا لبست درت الميك اب، باقي ما لبستش حوايجي، غنلبس حوايجي وغادي نمشيو ناكلو الحوت، غنمشيو ناكلو الحوت في المضيق، لاخاطش حنا دابا في مارسيل، فاش غنمشيو دابا للمضيق وناكلو الحوت وغادي نصور لكم كلشي. ودابا كنفكر شنو نلبس، حقاش انا ما جبتش معايا الحوايج، ما جبتش، قلت راه غنمشي حيت نتوما عارفيني انا ما عنديش مع الخروج وداكشي، قلت راه ملي غنمشي غنبقى غير في الدار، فديت معايا الاكثرية، ديت معايا. واصلا كنا جالسين حنا كنا غنجلسو غير يومين ولا مع 3 ايام وكنا غنرجعو، ولكن زدنا هما زادوا وما جبتش معايا كاع الحوايج اللي غيكفيوني، فداكشي اللي غادي تشوفوا مرة مرة كنبقى نعاود نلبس في الحوايجات وعادي. وهذا دابا انا باقا ما لبست، باقا ما عرفت ما نلبس. لبست كلشي، وخصوصا واحد الدونيات ما بقاوش، ما عرفت ولاو مزيرين عليا، وانا مريضه بالمعده، ما قديتش عليهم، بحال خنقوني. ودوك الدونيات كيجيو مزيرين وانا خنقوني. انا عرفتو هذاك الدوني بحال القهوي هما اللي زيروني، فما لبست مرة وحده الدوني الكحل، القهوي تزير عليا بزاف وما قديتش، وقيلا حيت مرضت ولا ما نعرف. اصلا صبحوا فيا شوية ديال الحلاقه، ما عرفتش من جاوني. مهم، ودابا غادي نلبس حويجاتي، غادي نوريكم، غنشوف شنو غنحاول نختار شي حاجة اللي نلبسها، حقاش ما عرفتش شنو نلبس. لبست وحدين تعرفوني، لبست شي حاجة في الكحل. ها نتوما، جايب ليا الميك اب، جايب ليا هذا. اجي رزق، اجي معايا، اجي تبان. صافي البنات، شوفوا هذا شراتو، شرات بوي على هكا. صراحة عجبني بزاف، بغيت ناخذو انا، ولكن هذا ديال الدراري الصغار كما كتشوفوا راه صغيور. صافي، دابا لبست حوايجي، لبست غير الكسوة ديال الكحله وصافي، حيت ما جبتش معايا كاع الحوايج. فصافي درت ميك اب. هذا الميك اب كيعجبني بزاف حيت كيجي معايا بزاف، بحال اللبسه اللي كنت لبستها المرة اللي فاتت. صافي، ديت معايا gloss هكا باش مني ناكل نعاود نديرو مني نسالي الماكله. وصافي، دابا غادي نمشيو باش ناكلو وغادي نديكم معايا. دابا غادي نخليكم، غادي You tell me you're not ready to love again, even on you. Adore me, so what? You just use me, abuse me. I guess I let my own self down. Guys، دابا وصلنا فين غادي ناكلو الحوت. صافي، دابا جابوا لنا الرز، جابوا لنا زعلوك، باقي عاد يحطوا لنا الحوت باش نوريكم هكا وناكل. وتجيو مع 11 دوشو، تفطروا، ما تمشي، غتمشيو الطوموبيل تغدا.